بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور محدثاتها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل منا إلى الشيخ الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين بالحديث أبي عبد الله محمد بن حسن الشيباني رحمه الله تعالى عليه. اللهم انفعنا ورفعنا بعلومه وعلومكم أجمعين آمين يا رب العالمين. أنه قال: وبه قال حدثنا العالم العلام أستاذ الأساتذة بالفضلاء، رئيس الجهابذة البحر الساخر والفكر الماهد، أديب وخطيب ومفسر ومحدث صاحب الفضل والكمال والجمال، وصاحب حلاوة اللسان والكمال، صدر الأفاضل والفخر الأنامل، قدوة العارفين وحجة المحدثين، مقتدانا القارئ والمقري أستاذنا محمد ناصر العثماني القاسمي، زاد الله تعالى في علمه وعمره، ومتعنا نحن وجميع المسلمين بفيضه وعلومه أجمعين آمين يا رب العالمين. أنه قال: وبه قال حدثنا الشيخ محمد أسلم القاسمي عن الشيخ جميل أحمد الآدمي عن الشيخ العلامة أنور شاه الكشميري عن الشيخ شيخ الهند محمود حسن الديوبندي عن الشيخ قاسم العلوم والقراء محمد قاسم النابلسي عن الشيخ الشاه عبد الغني المجددي عن الشيخ الشاه محمد إسحاق الدهلوي عن الشيخ الشاه عبد العزيز الدهلوي عن الشيخ الشاه ولي الله بن عبد الرحيم الدهلوي عن الشيخ أبي طاهر الكردي عن الشيخ إبراهيم الكردي عن الشيخ سلطان المساحي عن الشيخ شهاب الدين أحمد بن قدير السبكي عن الشيخ نجم الدين محمد الغيدي عن الشيخ زين الدين زكريا بن محمد الأنصاري عن الشيخ عز الدين عبد الرحيم بن محمد بن الفرات القاهري الحلبي عن الشيخ عمر بن أبي الحسن المراغي عن الشيخ فخر الدين بن البخاري عن الشيخ عمر بن التبرزدي البغدادي عن الشيخ ابن المحيي بن الملك بن عبد الله بن أبي سهل الكرمقي، وهو صاحب نسخة الترمذي، وهو عن القاضي أبي عامر محمود بن القاسم بن محمد الأزدي. قال القرطي: وأخبرنا الشيخ أبو نصر عبد العزيز الترياقي والشيخ أبو بكر أحمد بن عبد الصمد بن الفضل بن أبي حامد الغورجي، وهم عن الشيخ أبي محمد بن عبد الجبار بن محمد بن عبد الله بن أبي الجراح الجراحي المربزي عن الشيخ أبي العباس محمد بن محبوبي المربزي، وهو عن صاحب الكتاب أبي عبد الله محمد بن حسن الشيباني رحمه الله تعالى رحمة واسعة، ومتعنا بعلومهم وفيضهم آمين يا رب العالمين. أنه قال: قال أخبرنا مالك أخبرنا جعفر بن محمد بن علي النبي أنه قال: وزنت فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم شعر حسن وحسين وزينب وأم كلثوم رضي الله تعالى عنهم، فتصدقت بوزن ذلك جزة. وبه قال أخبرنا مالك أخبرني ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن محمد بن علي بن حسين أنه قال: وزنت فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم شعر حسن وحسين رضي الله تعالى عنهما، فتصدقت بوزنه جزة. قال محمد: أما العقيدة فبلغنا أنها كانت في الجاهلية وقد فعلت في أول الإسلام، ثم أسد الأصحاب الذي كان قبله، ونسق صوم شهر رمضان كل صوم كان قبله، ونسق غسل الجنابة كل غسل كان قبله، ونسقت الزكاة كل سرقة كان قبلها، كذلك بلغنا